السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله أخواني الكرام. وقفت على منشور كتبه يوسف عبد السميع على حسابه في الفيسبوك، توعد فيه السلفيين وقال هم سأتفرغ لكم في رمضان وفي سهرات رمضان، أكمل ما أنا فيه الآن ثم أتفرغ لكم. الله يبارك. المسكين هذا هو يدرك جيدا في قرارة نفسه أن هذه الرسائل موجهة لعامة الناس والجهلة والمندفعين. كاين ناس عندهم عاطفة للدعوة، يغتاظون من كلامه وطعنه في السلفيين وفي علمائهم، فهذاك الحماس يجيبوا الحساب عبد السميع باش يناقشوا ويدخل معه في مناظرات وتعليقات وكذا. وهذا الذي يهواه عبد السميع وعصابة عبد السميع عموما. فيجي الجاهل الذي لا يعرف شيئا يناقشهم، اسم حسابه أبو كذا السلفي، فأحيانا يطلعوه في البث، فمسكين ما يلقاش وش يهدر، فالله يبارك يخرجوا له أسود الكرتون تاعهم. فلما يفحمه في النقاش ومن بعد يدير لك عنوان في مقطع في منتصف الجبهة، إفحام مدخلي. مساكن والله العظيم غير مساكن، يعلمون جيدا لا سمع عبد السميع أنه مستواهم متدني جدا، يعني ما يقدروش يناقشوا طالب علم، أصغر طالب علم نتحداهم إذا يقدروا يناقشوه أصلا، ما يقدروش، فضلا عن الدعاة والمشايخ. هذا هو مبلغهم من العلم ومن الرجولة. التكافؤ في النزال هذا كان معروف عند العرب، حقرة ماشي مليحة يا عبد السميع. شوف واحد شوية في مستواك اللي انت راك تشوف في روحك بلي عندك مستوى على كل حال، وإلا انت ما عندكش مستوى. فحاول كيفاش تناقش وتناظر أسماء البارزة واللي معروفين في جماعتهم ولا في حيهم ولا في بلدتهم، ناس معروفين بالعلم والدعوة وكذا، ناقشوا في هذه المسائل. معلش انت قلت في سهرات رمضان سأتفرغ لكم، انا نقول لك ما نقدرش نصبر حتى رمضان، لاني عندي هدايا مسبقه نقدمها لك في شعبان. كاين هدايا شعبان وكاين هدايا رمضان، ونخليهم لك في السهره باذن الله. فاستجابه لهذا التهديد ما نقولكش الان انتظر جوابك، لانك انت جبان، انت ما تقدرش، وجربناك وجربك الناس، خلاص هلك انسان انت ميؤوس منه. ذكرني حالك بحال ذاك الاعرابي الذي قيل له قم لتقاتل، كانت معركة هو قاعد في بيته، قالوا له قم لتقاتل. وش قال لهم يا الأخ عبد السميع؟ قال لهم أنا أخشى الموت وأنا على فراشي، تريدون مني أن أذهب إليه في ساحات النزال؟ جبناء قديما كانت عندهم صراحة كبيرة بخلاف جبناء اليوم. الشاهد، أقول لإخواني المستمعين، تذكرون ذاك الرجل الذي نقلت كلامه اللي كان ينظر وكان يداير دروس خصوصية في مسائل التكفير والخروج؟ هذا جماعة القاعدة، خلايا القاعدة في وسائل التواصل وفي التيك توك. هيا نذكركم به، هذا المعروف بأبي زينب. يريدون أن يقول لك نحن تأتينا النصرة، ويخرج للألباني التربية والتصفية، والتربية فيه طعنا للأمة، والتصفية هذا طعن للأمة. يخرج للألباني التربية والتصفية، والتربية فيه طعنا للأمة، والتصفية هذا طعن للأمة. ليست مسألة تربية وتصفية، مسألة جماعة اجتمعوا على حق. من هم الجماعة؟ لماذا سمينا أهل السنة والجماعة؟ أهل السنة والجماعة يعني معناه أن تجتمع على الحق ولو كنت وحدك، ولو كنت وحدك. هذا يحصل به النصرة. أن تجتمع على الطاغوت وتجتمع على الديمقراطية، أنت في خذلان، ولن تخرج من هذا الخذلان إلا أن تريد الحق، فتجتمع على الحق وتبذل لأجله الغالي والنفيس. أنا أول مرة جئنا في عصر يريدون الانتصار للشريعة بدون أن يقدموا ضريبة، بدون تقديم ضريبة، يعني يريدونها مثلا على طبق من ذهب منزل من السماء. هذه أول مرة جئنا في عصر يريدون الانتصار للشريعة بدون أن يقدموا ضريبة، بدون تقديم ضريبة، يعني يريدونها مثلا على طبق من ذهب منزل من السماء. طيب الآن ذكرتكم بهذا الرجل، أقول لكم بأنني وجدته في بث مباشر لأحدهم، يعني مشارك في بث مباشر. طيب لننظر من صاحب هذا البث اللي استضاف هذا الرجل التكفيري يكفر حكام المسلمين ويزيد يدعو إلى دفع الضريبة اللي هي الجهاد. لننظر. أنا أقول لك هو كذب على ابن عثيمين، وابن باز لبس عليه. ابن باز تعلم حاله، خليني أكمل، تعلم حاله ما وصلته الوقائع
ووصله فقه، لأن المفتي والمستفتي يجب أن يحوز علمين: فقه الواقع ما وصل لابن باز. مع ذلك نحن لا نجد له الأعذار. لكن ابن عثيمين أتحدى أن يخرجوا قصاصة فقط، قصاصة هكذا، يقول لك هذه قصاصة لابن عثيمين أفتى بها، كله دجل وكذب. باش يلبسوا على ربي. لكن الله المستعان. واش راك دير هنا يا الأخ يوسف؟ ما الذي تفعله مع أبي زينب التكفيري؟ قل لي فقط، ألا تعرفه؟ ممكن يدخل معك في بث وأنت لا تعرفه؟ لا، مستبعد، لأنك أنت اللي طلعته في البث، ونعطيك دليل أنك تعرفه وبكنيته. تفضل. لما سأل هذا الشاب اللي حب يسأل، هو ما يعرفش أبو زينب هذا شكون، حب يسأل شكون أو يناقش فيها، فانظروا من أجابه ومن ذكر ومن عرف به. من يتكلم معي؟ أعطيني قصاصة فقط. أبو زينب أنا دوك نخرج نقول أبو زينب. تبين الآن أن يوسف عبد السميع يعرف هذا أبو زينب. وش هي العلاقة اللي بينك وبين هذا الرجل يا يوسف؟ العجيب أن هذا الرجل مش مجرد يشارك في بثوثك، بل هذه المشاركات كانت سببا في انتكاسة أقوام، شباب صغار يدخلوا يناقشوا فيكم فيوقعوا في حبالكم، في حبال التكفير والخروج. والدليل أمامكم الآن، هذا الشاب الجاهل اللي يدخل يناقشكم وإذا به ينخدع بشبهكم ويصير الآن خلاص يكفر الحكام. من الأول كان يعتقد ويقول بقول ابن عباس رضي الله عنهما في الحكم بغير ما أنزل الله أنه كفر دون كفر. اليوم خلاص اقتنع بأنه كفر أكبر، الحكام كفار والذين يحكمون القوانين كفار، وانتهى الأمر. هيا نسمع أخويا. معكم كلام غير لائق ربما في ذلك اللايف، وقلت لكم انكم المهم نسيت الكلام اللي قلته. المهم الان اتراجع عن موقفي واشهدكم اني اتراجع عن موقفي الذي كنت عليه، وانا ارى الان ان الذين يتحاكمون الى الديمقراطيه فهذا من الطاغوت وليس من الكفر دون الكفر. المهم الان اتراجع عن موقفي واشهدكم اني اتراجع عن موقفي الذي كنت عليه، وانا ارى الان ان الذين يتحاكمون الى الديمقراطيه فهذا من الطاغوت وليس من الكفر دون الكفر، لان الكفر بارك الله، لان الكفر دون الكفر كما قال ابو زينب، لكن لم يوضح بصوره كافيه. يعني ما عرفتش كيف يلحق لك المعلومه. يعني هو شوف، انا انصحك انت الشيخ يوسف ولا المشايخ اللي يطلعوا معك انهم لما يطلع معهم واحد مثلي كما انا كنت في البدايه يجيب لك كلام الشيخ ابن عثيمين مباشره، فهذا الانسان اذا سمع كلام الشيخ ابن عثيمين خلاص راح يرجع مباشره. هو قاعد معايا ربما ساعه وهو يتكلم معايا بدون نتيجه، لاني ارى انه مخالف. يعني الان هذا ابو زينب عنده دعوه الله يبارك ويشاركه فيها يوسف عبد السميع، الله المستعان. شفت هدايا شعبان، وما بالك بهدايا رمضان. نرجع إلى كلامه الأول في مشاركته في بث يوسف عبد السميع. هل استمعتم إلى طعنه في الشيخ بن باز رحمه الله؟ في المقطع الأول الذي نشرته قبل أيام وقفتم على طعنه في الشيخ الألباني، واليوم وقفتم بأنفسكم على طعنه في الشيخ بن باز. الشيخ بن باز لا يفقه الواقع ولن نجد له أعذار، ما نعذروش نهائيا. هكذا يتكلم عن الشيخ بن باز. العجيب أن يوسف عبد السميع ساكت وعاجب الطعن في الشيخ بن باز رحمه الله. يعني أنتم قضيتكم مع الشيخ بن باز والألباني والأئمة الكبار، لكن بحكم أن الناس يقدروا هؤلاء الأئمة قد وضع لهم القبول، ما تقدرش تتكلم في بن باز والألباني وتقول بلي عليهم كانوا من علماء الطواغيت وكذا، ما تقدروش. لكن في بثوثكم المباشرة كتكمل البث برك تنحيه، تقول أشياء وأشياء تؤكد ما تكنه قلوبكم تجاه العلماء والأئمة. قلت تعجبت من سكوت عبد السميع عن طعن الرجل في الشيخ بن باز رحمه الله، لكني بعد مرور الدقائق تفاجأت بعدما وقفت على طعن عبد السميع في الشيخ بن باز في نفس البث وفي نفس المشاركة، وكان طعنه أشد من طعن أبي زينب. استمعوا بارك الله فيكم. انت قلت لنا بانه لماذا لا تاتوا بسيره الشيخ بن عثيمين الشيخ بن باز في هذه الفتوى على الاستعانه بامريكا في ذلك الوقت؟ انا اقول لك بان الفرق بين من تجيه فتوى معلبه ويصدرها، فرق بين هذا وفرق وبين من يؤلف ويقرر هذا الشيء، مش كيف. نسأل الله تعالى أن يعجل لك بالهداية حتى لا أقول بالعذاب والعقاب.
فقد قلت قولا عظيما يا يوسف. كلامك هذا أشد من كلام أبي زينب التكفيري. هو على الأقل قال بلي لم يبلغه الواقع، ما يعرفش الشيخ بن باز في قضية الخليج والاستعانة بالكفار وكذا، ما عرفش الواقع فأفتى بجواز الاستعانة بالكفار. انت وش قلت؟ أفتوا بفتاوى معلبة. يعني معلبة يعني تجي من عند الدولة، تجي مكتوبة، هما فقط يمضوا وينشروها، وهذه أشد بكثير. كاين عالم يفعل هذا في النوازل والدماء والحروب، ألا تتقي الله؟ هذه حقيقتك يا يوسف عبد السامع. الكثير يغفل عن خطر هؤلاء. ماذا يفعل هؤلاء عبد السميع ومن معه؟ يحركون العواطف. عواطف من؟ عواطف الجهلة. الجاهل في حد ذاته راه في خطر، وما بالك إذا حركت له العاطفة تاعه. الجاهل يقول كيف هذا ابن باز؟ يجيبوا له فتوى مكتوبة تبيح ما حرم الله ثم يمضي عليها. هذا عالم هذا؟ نعم، هكذا يفعل عبد السميع. هذه هي العواطف كما قال ابن عثيمين رحمه الله. أما طعنهم في هيئة كبار العلماء فهو طعن مبني على عاصفة، ولا أقول على عاطفة، وإن شئت قلت على عاطفة لكنها عاصفة بواقع نشأت من كلمات يسمعونها من بعض الناس تثيرهم وتهيجهم، وكذلك يسمعونها من بعضهم من بعض يثور بعضهم بسببها. يا إخواني الكرام، استمعوا لكلام الأئمة الثلاث ابن باز والعثيمين والألباني رحمه الله. لا يخدعنكم هؤلاء. اجتهدوا قبل سنوات، ربما قبل 20 سنة، لإيهام الناس أن هذه المسائل المتعلقة بالمناهج ومسائل الجهاد هذه تلقوها عند الشيخ ربيع فقط. هو من أفتى فيها، وهو من حكم على رؤوس الفتن والخروج فقط. ربيع فقط، حتى يخيل للجاهل أن ربيع يتكلم وحده. لم يؤيده العلماء، ولم يتكلموا بنفس كلامه، ولم يقرروا نفس المسائل التي قررها الشيخ. والمثال أمامكم الآن في قضية فقه الواقع. نعم، الشيخ ربيع له مشاركات وله السبق في هذا الباب، لكن الأئمة كلهم تكلموا في هذه المسائل. ما نجيب لكش الآن كلام الشيخ ربيع ولا نقول لك روح تقرأ الشيخ ربيع وش قال في قضية فقه الواقع الآن. أسمعك لكلام الشيخ الألباني رحمه الله قبل أن يولد كثير من شباب اليوم. الجيل هذا الصاعد ما سمعش للعلماء للأسف، موش فاهم أنه كانت معركة من المعارك الكبرى اللي خاضها العلماء الكبار ضد أهل البدع وضد شيوخ هؤلاء، شيوخ عبد السميع ومن معه، سلمان وناصر العمر وغيره من شيوخ الصحوة كما كانوا يسمون، ممن أسهموا في الدماء لا سيما في الجزائر. هؤلاء خاضوا معركة وهي قضية فقه الواقع باش يقطعوا الطريق عن الناس، ما يسمعوش للعلماء الكبار. يقول لك بلي ما يفقهوش الواقع، يعني ما مش فاهمين في السياسة وش صاري، على بها رامي يغرر بهم كما قال هذا أبو زينب، قال لبس على ابن باز. تخيلوا ابن باز رحمه الله هو أصلا سعودي، يعني القضية متعلقة ببلده في قضية العراق، ومترأس أعظم وأكبر هيئة في العالم، هيئة إسلامية، لا يفقه الواقع ويلبس عليه. مش في مسألة في الوضوء، لا، في مسألة متعلقة بنازلة متعلقة بالدماء. وأبو زينب الجاهل الأحمق وعبد السميع قاعد في المحل تاعو متكي بهذه الطريقة يفقه النوازل في كل العالم، في كل بقاع الأرض. واحد مثل ابن باز لا يفقه الواقع، بل مسكين يجيبوا له فتوى معلبة. أسمعكم كلام الألباني باش ننشطكم شوية فقط. اكتب فقه الواقع في خانة البحث، قول الألباني تشوف كثير من الصوتيات والمجال. الشيخ ناقش، بل ناقش شيخ هؤلاء ناصر العمر في مسألة فقه الواقع، والمناقشة تجدونها. استمعوا ودققوا جيدا وتأملوا في حسرة الشيخ الألباني حول هذه القضية اللي هي فقه الواقع. على الحقيقة أن هذه الكلمة وحدها تكفي لبيان أن هؤلاء الناس مغرر بهم، يعني يبررون انحرافاتهم العلمية لأنهم يعرفون الواقع أكثر من أهل العلم. يا أخي، كل من وقعت له مشكلة وهي لا تعد ولا تحصى هو أعرف بها من المستفتى من العالم، لكن هو لا يستطيع أن يعطي الحكم إلا بسؤال العالم. ولذلك نحن نستدل بالآية السابقة عليهم أن يسألوا أهل العلم. الآن قامت جماعة الجهاد، ماذا تريد؟ تريد أن تجاهد في سبيل الله. طيب ما يعرف العلماء والفقهاء حكم هذا الجهاد، وهل هو مستطاع أو غير مستطاع، وهل يجب أن تقدم بين يديه الاستعدادات التي أشرنا إليها آنفا، وبخاصة منها الاستعدادات المعنوية. سبحان الله، الله المستعان.
فتن كقطع الليل المظلم. بقي عندك شيء يا أخي؟ الله المستعان، نسأل الله تعالى أن يرحم الشيخ. وهنا أذكر الشاب الذي تراجع في مشاركته مع هؤلاء. ما الذي أقحمك مع هؤلاء؟ لقيت كلام تاع الشيخ بن عثيمين اقتطعوا لك كلاما أو وجدته أنت وفهمت منه ما لا يريده الشيخ. تركت كل كلام الأئمة والعلماء ورحت تعلقت بكلام للشيخ العثيمين، من أجله تراجعت. وين كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم؟ وين إجماعات السلف وآثار الصحابة؟ وين تقريرات الأئمة والعلماء؟ وش دخلك في هذه القضايا التي لا تفقهها؟ تمكنوا منك بسبب جرأتك وجهلك، ولا ندري من تكون. الآن أي واحد يطلع معاهم يرجعوه مدخلي، وربما كثير منكم متواطئون مع هؤلاء، وهذا موضوع آخر سأتكلم عنه لاحقا، والله المستعان. ولا أنسى كذلك الجاهل المتجرئ التكفيري هذا أبو زينب في صوتيته التي أسمعتكم إياها، عندما تحدى وقال هاتوا لي كلام الشيخ العثيمين أجاز فيه استعانة بالكفار، قال لك هات لي قصاصة أتحداك. شفتوا يا إخواني كيف ينتفخون كالبالونات أمام الجهلة والعامة؟ أنت لما تشوفوا هذا ينتفخ يتحدى هذا التحدي تقول خلاص يبعث فيك اليأس. باين بلي ما نقالوش مادام راهو يتحدى وراهو يتكلم بالعلم ويتكلم بهذه الثقة. تعال يا أبا زينب أيها الجاهل، خذ لك هذا الدرس. وأنا والله أن أبي نفسي ما نقدرش أرى من الذل أنه أمثالك يناقشون ويناظرون. بيننا وبينكم الردود العلمية، المناظرات والمناقشات انتشرت بشكل رهيب بسبب جهل الناس. بإجماع السلف أن هذا الجدال مذموم ومحرم، هناك استثناءات وشروط وكذا، يعني موش أصل. الأصل هو بيان الحق والحجة، اكتب ونكتب، سجل ونسجل، وخلي الناس يستفادوا، خلي الناس يتأملوا في كلامنا. أما نتلاقاو في بث ولا في لقاء أنت تعيط وأنا نعيط، وحتى إذا ما عيطش أنا وكثر صراخك عند أكثر الناس، أكثرهم صراخا أكثرهم علما، ومع ذلك لا تناظرون أهل العلم والدعاة وطلبة العلم. أقول لكم بيننا وبينكم الردود، كونكم رجال وواجهوا كما يواجه الرجال، ما تقدروش وأن لكم ذلك. مهم تفضل يا أبا زينب كلام الشيخ العثيمين واستمع إليه، موش قصاصة ولا شيء، كلام الشيخ واضح وضوح الشمس في قضية الاستعانة بالكفار. هيئة كبار العلماء والحمد لله نقموا منها أنها أذنت للدولة بالاستعانة بالكفار في أزمة الخليج، وتكلم بعض الناس وقال إن هذه الأزمة مفتعلة وأن المقصود بها احتلال البلاد من الكفار وما أشبه ذلك، وبنوا خرائط ورسومات ووزعوها في أيدي الشباب، وتبين خطأ هذا الشيء، تبين خطأه تماما، وتبين والحمد لله ما حصل من درء الفتنة التي أرادها من حكام العراق. رحم الله الشيخ ابن عثيمين. حتى لا أنساك يا عبد السميع، أخبرني واصدع بها ولا تخف، لماذا يشاركك هؤلاء القوم من جماعات القاعدة ومن جماعات داعش كذلك؟ سأثبت لك في قادم الأيام أن حتى الدواعش من جماعة الدولة يشاركونك في بثوثك. أجبني ولا تتأخر، تتكلمون في هذه القضايا الخطيرة، وعندما نناقشكم تتهموننا بالوشاية والتحريض كالنساء. علاش تبكي؟ إذا ماكش قادر على شقاك ما تتكلمش في هذه القضايا. عندك قضايا أخرى نناقشك فيها، تخصصتم في هذه القضايا، أنا الآن جيت ناقشك في هذه القضية. وش دخل التحريض؟ هل درت نداء للدولة الآن؟ هل قدمت تقرير للشرطة؟ لا أبدا، جاي نناقشك مثل ما تناقش في العلن وتتكلم، جاي نناقشك أنا في العلن في القضية التي أثرتها. يعني أنت تتكلم في مسائل التكفير والحكام وفي النوازل وفي الأئمة، وأنت حاب نجي نناقشك في مسائل أخرى، في مسائل الوضوء والتيمم والصلاة، ولا كيفاش؟ كيف تفكرون؟ عندكم منطق في الدنيا هذه تمشيوا به؟ يعني حبيت نفهم فقط. وشاية وتحريض، أنت جبان تخاف الطواغيت كما تسميهم؟ أنا ما فهمش شيوخكم وأسيادكم، شيوخ الجهاد اللي ترفعوا بهم رأسكم فقط في بثوثكم. ماتوا وقدموا أنفسهم وماتوا في ساحات القتال، وانتم علاش قاعدين في التيك توك؟ قوموا أيها الجبناء، اتركوا هذا الموضوع، ما تتكلمش. علاك خايف من التحريض؟ راك ناوي تكمل في حياتك هكذاك ماشي، والله يبارك، ومحلك وتجارتك وخدمتك والوظيفة تاعك،
عند الطواغيت. كاين بعضكم الان اساتذه ويخدموا في مؤسسات ويخدموا في مؤسسات الدوله، معول تكمل حياتك هكذا. الجهاد فقط عندما تحرض الاتباع ممن تاثروا بكلامكم، لا سيما في قضيه غزه. حتى الشباب ولا يتناقشوا في بيناتهم كيف الان نقيم شعيره الجهاد، ولو يفكروا الان كيفاش يروحوا يجاهدوا في فلسطين، وقد وقع هذا وانت تعلم هذا جيدا. وساتكلم معك في هذا الموضوع لاحقا باذن الله. نعطيك دليل أنه تحريضكم وكلاكم طيلة هذه الأيام الأخيرة، هذه السنة ونصف من بداية أحداث غزة، قد أثر في الشباب. خلاص تشكل في قلبه حقد على السلفيين وعلى الحكام وعلى كذا. الآن حاب يجاهد، خرجتوه بهذه النتيجة، لكنكم جبناء ما تتحملوش المسؤولية. هذا الموضوع خطير وخطير جدا. كي نتكلم فيه تقول لي التحريض، نعم أحرض على أمثالك أيها الجبان، لأنك أنت الآن لو ترفع السلاح وتهلك تهنت الأمة منك، خلاص واضح وضوح الشمس. لكن لا، أنت تقعد وتخرج لنا أجيال، تقعد غير تحرض وتخرج ناس مثل ما فعل الأوائل، ومنهم من تعرفهم وأعرفهم كانوا يحرضوا في أيام التسعينات فوق المنابر، اللي حرضوهم ماتوا وأذاوا الأمة وأذاوا الشعب، ماتوا خلاص. لكن المحرضين باقين يومنا هذا، وبعضهم مازالهم أئمة مساجد. أو تعودونا في نفس السيناريو في وجوهنا وحابني نسكت. لا، ما نسكتش والله أبدا، وقل ما شئت، مطلع لي جهادي معاك تكفيري، تحبني نسكت؟ أجبني، كونك راجل أجب، ما تجيش تستفز العوام بمنشور يا مداخلة انتظروني في سهرة رمضان. لا، تجاوبني أنا، كونك راجل وجاوبني. علاه إذا راك متبني هذا الفكر ومثل هذا الرجل هذا أبو زينب داير خوك، خرج دافع عليه وقل لي لا أبدا موش جهادي موش تكفيري، ولا قل لي نعم جهادي وأنا أتبنى هذا الرأي كذلك. خليني نحسك مرة بلي عندك شوية شهامة. وإذا ما قدرتش تلبسش حاجة اللي واسعة عليك، البس قيسك، بدل مواضيع، تكلم انت، ما تركت حتى واحد. مجالات تيك توك كلها تكلمت فيها، المجالات العافنة، الفضائح الرذيلة، باكش حاجة للواحد العاقل ما يقدرش يتكلم فيها، فضلا على أنه يسجل صوتية في فضيحة فلان هذاك المغني وهذاك المؤثر وكذا. خلاص أكثر الناس تعبت منك، تكلمت في كلش، لكن في هذه القضايا ما تتكلمش. اصدع بها ولا تخف، راني ذكرتك لماذا هذا الرجل ونقعد نذكرك، وغيره ممن سأذكرهم لاحقا علىهم يشاركوك في البثوث وانت تشاركهم. هل راك موافقهم؟ انت تظن بأنني انتظر جوابك؟ بالله عليك ما عنديش جوابي انتظره في رمضان، في السهرة إن شاء الله نتكلموا مليح بإذن الله. والله اللي راك تقوم به أنت في وسائل التواصل والله لن يمر مرور الكرام، والأفراح اللي كنتوا توجدوا فيها ما تتعبوش أنفسكم، راح نفزت لكم هذه الأفراح. هذا عربون مقدمة، وهي هدية شعبان تقبلها مني، والمقدمات تجي بعدها أشياء ربما لا تخطر على بالك. إذا ما قدرتش اترك هذه المواضيع، قلتها بولادك، قلتها بعائلتك، قلتها بتجارتك، واترك التحريض واترك هذه المسائل، وما تقعدش تبكي لي. والسلام عليكم ورحمة الله. العلماء قال ذكرت لهم كيف اسمح لي والله اسمح لي، ذكرت كلمة الخوارج. شكون هما الخوارج؟ تاع التسعينات يا تاع التسعينات خوارج؟